Bonjour à tous et bienvenue sur ma chaîne YouTube. Alors aujourd'hui nous allons vous retrouver pour une nouvelle vidéo. Cette vidéo elle est orientée vers les étudiants du 4e année moyenne. Alors هذه الفيديو تاع اليوم اعزائي التلاميذ راه موجه للسنه الرابعه متوسط. راح في هذه الفيديو راح تلقاو جميع الوضعيات الادماجيه المتوقعه لامتحان دوره جوان 2021. لكن قبل ما نطرقوا الوضعيات راح نفهمكم من الطريقه كيفاش نكتب نص حججي، يعني comment écrire un texte argumentatif. Alors ابقوا معي. اذا راكم جدد في هذه القناه ما تنساوش تابوني في لاشين، اكتيفي لا كلوش بور ريسيفوار توت لي فيديو. الوغ كما قلت لكم اعزائي التلاميذ، دونك في هذه الفيديو راح نعرفوا كيفاش راح نكتب ان تكست ارغيومونتاتيف، كيفاش راح نكتب نص حججي. اول حاجه لازم العنوان، داكوغ اعزائي التلاميذ، لازم لكم العنوان. ثاني حاجه الفقره نتاعكم ولا النص نتاعكم راح نقسموه على 3 اقسام، يعني راح تكون عندنا انتروداكسيون ديفلوبمون وكونكلوزيون. في الانتروداكسيون واش راح ديروا؟ في الانتروداكسيون دائما راح تعطيو الاشكاليه اللي راهي كاينه وتعطيو فيها الراي نتاعكم، داكوغ. دائما راح تقولوا فيها مثلا تعهدوا على تعريف تاع حاجه معينه، راح تقولوا جو بونس كو، جو كخوا كو، يعني نظن ان، يعني اظن ان، يعني هذه ما يخص الانتروداكسيون، داكوغ. هنا تعطيو لا تيز يعني الاشكاليه و en même temps l'opinion، يعني وجهه النظر نتاعكم. في لو ديفلوبمون اللي هو العرض، في الديفلوبمون هنا راح يتطور شويه، تهضروا مثلا ديروا دابور يعني موها تعطي الارغيومون الحجه الاولى، انسويت الحجه الثانيه، و اونفا راح تعطي الحجه الثالثه، داكوغ. اما فيما يخص لا كونكلوزيون، هنا لا كونكلوزيون واش هي الخاتمه، وهنا سي لا كونفيرماسيون دو لا تيز، يعني راح تاكدي على الاشكاليه اللي قلتيها، و en même temps راح تاكدي على اسمها، راح تاكدي كذلك على لوبينيون نتاعك. هذا فيما يخص كيفاش نكتب نص حججي. الان راح نمروا الى الوضعيه الادماجيه الاولى، واللي خاصه بلا سوليداريتي، واللي هي راهي موجوده بكثره واحتمال كبير، يعني 80% من خلال الاساتذه اللي يعني من خلال الاساتذه ومن خلال المفتشين، يعني 80% اقول من بين الوضعيات الادماجيه اللي راح تحلكم في هذا الامتحان كاينه لا سوليداريتي، كاينه الفيولونس، كاينه كذلك الباتريموان، سا ديبون الباتريموان اركيولوجيك اكسيتيرا. يعني كامل هاد الوضعيات راح نشوفوهم كيف في هاد لا فيديو. الوغ الان اعزائي التلاميذ، اول وضعيه ادماجيه راح نشوفوها كيف، واللي هي وضعيه ادماجيه على لا سوليداريتي، واللي هي التضامن. يعني السؤال مطروح بوركوا اتر سوليدار، يعني يعني هذه وضعيه كذلك مقترحه في شهاده التعليم المتوسط. راح نقراوهم كيف. يعني هذه وضعيه ادماجيه وهي en même temps c'est un texte argumentatif، يعني راكم تشوفوا راني كاتبت لكم بالاحمر les articulateurs logiques. شمال les articulateurs logiques هما هادو d'abord ensuite enfin اللي يبينوا لنا بلي هذا c'est un texte argumentatif. راح نقراو النص كيف. Pourquoi être solidaire؟ donc هذا c'est le titre. donc اعزائي التلاميذ ما تنساوش، اريد اكرر دائما في البرودكسيون اكريت تاعكم ما تنساوش لو تكست تاعكم تعرفوه بان تيتر، باسكو ديجا لو تيتر عليه ديجا ان بوين. donc la solidarité est un sentiment qui pousse les individus à s'entraider. يعني لا سوليداريتي التضامن هو عباره عن احساس يدمج الافراد في التضامن ما بيناتهم، يعني المساعده ما بيناتهم. et cela pour plusieurs raisons، وهذا لعده اسباب. je trouve que، alors هنا راكم تشوفوا اعزائي التلاميذ نقدروا نقولوا je crois que، je pense que، je trouve que، يعني اجد ان لي بيان في، يعني فوائد تاع لا سوليداريتي التضامن سون ايمونس، يعني بزاف، يعني بزاف. اون افي على غرار كذلك العديد من الأشخاص هم بحاجة للمساعدة، علاش كار إيزون فوق، لأنهم فقراء. دابور هنا راح نشوفوا الحجة الأولى، لا سوليداريتي إت اون موين، يعني التضامن هو وسيلة دو غروندير لا ستابيليتي، يعني باش نكبروا لا ستابيليتي اللي هي الاستقرار في المجتمع، لأنه هذا البرون بليزيور إكيليبر، لأنه هذا راح يعطينا التوازن في المجتمع تاعنا. ensuite بعدها لا سوليداريتي ا بوكو دافونتاج، يعني هذا التضامن عنده العديد من الفوائد. دونك لي زافونتاج سينونيم تاعها هي لي بيانفي بور لي انديفيدو، عندها العديد من يعني الحاجات الايجابيه على الافراد et le peuple وخاصه الشعوب، et une source est une source، هو مصدر de l'égalité، مصدر للتوازي او التساوي dans la société في المجتمع. enfin يعني في النهايه il faut montrer aux gens، يعني لازم نبينوا للناس qu'on a toujours besoin les uns des autres، يعني لازم دائما نبينوا للناس انه دائما راه الناس يعني محتاجه بعضها البعض. en plus notre religion، وكذلك الدين نتاعنا انسيت être solidaire، يعني الدين نتاعنا يطلب منا كذلك باش نكونوا متضامنين et venir en aide، يعني وناتي للمساعده pour les personnes qui ont besoin، يعني الناس اللي يكونوا محتاجين. وهنا توجور راح نقولوا في لا كونكلوزيون تاعنا، يعني nous devons sensibiliser، لازم نحسوا الناس يعني بدون، يعني لازم نحسوا الناس
il faut devons sensibiliser les gens sans hésitation. يعني لازم نحسوا الناس يعني نديروا حملات تحسيسيه حول لا سوليداريتي يعني بدون توقف. هذا فيما يخص يعني الفقره الاولى فيما يخص لا سوليداريتي. نمروا للفقره المواليه. لو كوسكوس الجيريان هذه من بين الفقرات اعزائي التلاميذ اللي عندها علاقه باش بالباتريمون، وراح نشوفوا العديد منها. الوغ في الباتريمون يعني التراث، يعني ممكن ان يعطيكم تراث على يعني كولينير على الاكل، ممكن ان يعطيك فيستيمونتير يعني على الالبسه، ممكن يعطيك ارتيزانال على كشف حرفه معينه. المهم انا في هذا الموضوع يعني في هذا الفيديو درت لكم مجموعه من الفقرات المحتمل انها تطيح لكم في الامتحان. لو كوسكوس الجيريان توجور ما ننساوش لو تيتر، لو كوسكوس الجيريان اللي هو طعام الدارجه نتاعنا، الطعام الجزائري تاعنا. الجيري اي ان بيي كوني بار سا ريشيز، يعني الجزائر معروفه بالغنى تاعها اي فاريتي دو باتريمون والتنوع في التراث. دابور لو كوسكوس الجيريان يعني الكسكس الجزائري هو سون دوت يعني بدون شك هو الميغ بلا، يعني الطبق الاول دي موند عربي الوطن العربي. سون غو يعني من خلال الذوق نتاعو، سا بريزونطاسيون، الشكل نتاعو، سا كومبوزيسيون، المكونات تاعو يعني فاريي سولون لي ريجيون اي لي فيل، يعني المكونات تاعو تختلف من مكان منطقه الى اخرى. ensuite dans les villes de bord de la mer يعني في المناطق اللي يعني في الساحليه يعني حدا البحر، لو كسكس اي بريباري بار دو ديفيرونت بواسون، يعني الناس اللي ساكنين حدا البحر يعني الكسكس نتاعهم يوجدوا في العديد من المكونات من بينها لي بواسون يعني الاسماك، العديد من الاسماك. ثاني او كونترير لو كسكس بدوان، لو كسكس بدوان يعني الناس اللي ساكنين في البدو يعني في الارياف اي بريباري يعني الكسكس تاعهم اي بريباري بار لا فيون دو موطون يعني باللحم تاع الكباش تاع الخرفان اكومبانيون دي دات ويرافقوا معها دي دات ولا البن ولا الى اخره. او ديزيراجيان يعني في صحراء الجزائر il devient مسفوف، يعني الطعام يختلف في صحراء الجزائر. كيفاش هذا المسفوف؟ الناس اللي ما تعرفش واش هو المسفوف، هو عباره عن طعام لكن سون صوص يعني سون صوص باردون بدون المرق et avec du sucre. يستعمل معاه le sucre, quel que soit le sucre glace, etc. Donc enfin, mon pays est riche de plusieurs plats. يعني الوطن تاعها غني بالعديد من الأذواق، العديد من الأطباق. Donc il faut l'écouter، يجب أن نتذوقها. إذا هذا فيما يخص الفقرة الثانية كانت خاصة بالباتريمون. راح نكمل في الباتريمون لكن مع فقرة أخرى. الفقرة الموالية أعزائي التلاميذ هي فقرة نبقاو دائما في الباتريمون يعني نبقاو في التراث، لكن هذه المرة ينجموا يقولوا لكم هضرونا على منطقة معينة، يعني منطقة زرتوها لكن تبقى في التكست ارغيمونتاتيف. داكور، أنا نعطيكم مثال على مدينة وهران على ديكوفيرت غون. سيتي لا بروميير فوا او جالي ا غون، يعني كانت المرة الأولى اللي ذهبت فيها إلى وهران ليتي ديرني يعني في الصيف الماضي. et j'ai découvert يعني اكتشفت une plus belle riche Algérie يعني منطقة من بين المناطق الولايات الجزائرية الغنية. D'abord, Oran est une ville vivante يعني هي مدينة حية ديناميك نشيطة، و la tradition يعني la tradition كيفاش نقولها لكم التراث et la modernité والحضارة se rencontrent يعني تشوفوها يعني تلاحظوها avec une population hospitalière. une population hospitalière يعني شعب يرحب بك aimable يعني محبوب comme pour le joie et le plaisir يعني بكل يعني يرحب بك يعني أي واحد إنسان أي مكان يعني كي تروح مدينة وهران راح تلقى يعني عندهم لهجة سبيسيال تاعهم يعني يرحبوا بنا ورحبوا بهم. هذا حاجة أكيدة يعني شعب محبوب من طرف الجامعة خاصة في كامل ولايات الغرب، يعني مدينة وهران ولاية وهران هي الولاية المحبوبة بزاف. Ensuite, la ville se caractérise يعني هذه المدينة باش تتميز par un paysage admirable يعني بمناظر خلابة marqué par la présence de la mer يعني بحضور البحر et les reliefs avec les nombreuses plages يعني العديد من الشواطئ مثل الشاطئ المعروف bien sûr اللي هو les Andalous. D'accord. Enfin يعني في النهاية à Oran il y a beaucoup de choses يعني في وهران بزاف كاين مناطق à voir يعني باش نلاحظوها مثلا la fameuse أكيد سي بلاس دارم و سونتر فيل اللي جايه في السونتر فيل يعني في الوسط. عندنا لو موزي دو زابانا يعني المتحف تاع زابانا، لو كاتاليو دو مونيمون سانتا كروز يعني ما كاش ما يعرفش سانتا كروز. اوني باردون هنايا اون ديفينيتيف هذه قلت لكم توجور يعني تقدروا تزيدوها في باش تاكدوا سي لا كونفيرماسيون تاع لوبينيون تاعكم بور توت سي ريزون يعني من خلال هذه الجميع هذه الاسباب يعني بوزي ان سيجور الى كنا نفوتوا يعني ايامات شابين في وهران سي فيفر دي مومون انوبليابل يعني باش نعيشوا ايامات كما حنا نقولوا ايام انوبليابل يعني ما ننساوهاش. اذا هذا فيما يخص لو باتريمون راح نبقى توجور مع لو باتريمون مي راح نشوفوا في قراءه اعزائي التلاميذ بقينا توجور في الباتريمون مي هاد سيت فواسي
نهضروا على الستيل فيستيمونتير. يعني ستيل فيستيمونتير اخترت لكم لا روب كابي. يعني الناس اللي ما بون كاين ملاحظه الكومبوزيسيون تاع التروازيام اني اللي دايرتو في الاخر تاع لا فيديو راح تلقاو هذيك اسمها يعني هضره على برودكسيون اكتيف على البورنوس. يعني الناس اللي راح عندها فقره باغي دير فقره على البورنوس يعني تروح للبرودكسيون اكتيف الموجوده في لا كومبوزيسيون تاع التروازيام اني. اما في نخص لا روب كابي يعني واش هي لا روب كابي؟ لا روب كابي a constamment fait l'objet de créativité dans la façon de mettre les dentelles ou le houassi, ni elle n'a jamais été modernisée au sens propre du mot jusqu'au d'une période récente. يعني la robe kabyle يعني اللباس القبائلي عمرها ما تجدد ولا توجور نلقاو هذاك لو ديسان تاعو، نلقاو بهذاك الحواسي، نلقاو هذاك لو دونتيل تاعو، toujours نلقاوه هو le même. D'abord la confection du costume kabyle est typique à chaque région. يعني هذه الجبه القبيليه يعني عندها يعني موجوده في كل منطقه. C'est ainsi que l'on trouve tekdirt ou teksult, iwadienne, izagienne, nafais, نوباغيات ناتواسيف اكسترا. يعني الناس اللي قبايل اللي راهم حاضرين معنا في هذا الفيديو ما تسعفوش منا اذا ما قدرتش نطق الكلمه نتاعكم اكزاكتومون، مي ديكو يعني كل منطقه وعندها التسميه تاع لو ستيل لو فيستيمونتير تاع لو كوستيم كابيل تاعها. انسويت الفوطه ايت اون بيس امبورطونت. يعني هذيك الفوطه اللي تجي لا بيس التحتانيه هي امبورطونت دو لا روب تراديسيونيل، هي مهمه. La robe kabyle bien sûr, c'est un tissu assorti qui se porte par-dessus de la robe. يعني يجي في الأسفل la robe هذه la robe kabyle نسموها تجلبت ولا تجلبت من قبايل. En général, la fota se compose d'un tissu brodé, يعني فيها le brodé يعني مطروزة de bandes ou des rayures يعني de couleurs différentes qui se succèdent. c'est-à-dire يعني في la robe kabyle راح نشوفوا ألوان مختلفة وراح نشوفوا le brodé يعني الطرز. Enfin, ce vêtement, c'est de temps en temps généralisé à tous les types de tissage. يعني هذا اللباس القبائلي يعني نجدوه في كامل لي ريجيون كابيل وكل منطقه يعني والطرز نتاعها اللي يختلف. اذا هادو اعزائي التلاميذ نقص لو باتريمون اخترت لكم وضعيه ادماجيه على لا روب كابيل، وضعيه ادماجيه على لو كوسكوس الجزائريه، وضعيه ادماجيه تهضر على الاركيولوجيك يعني المناطق من مناطق الجزائر. الان نمر الى وضعيه اخرى مهمه جدا ممكن انه نصرفها في الامتحان واللي هي لو فيولونس. لا فيولونس alors ودوكا راح نهضروا على لا فيولونس دون لي ستاد يعني العنف في الملاعب. دونك انا توجور راح نبدا بالوبينيون ديالي. d'après moi je trouve que la violence dans les stades est un phénomène négatif qui détruit la société اللي هو عباره عن ظاهره سلبيه اللي راهي تاثر سلبا على المجتمع تاعنا وتدمر المجتمع تاعنا. دابور ريسبكتي لازم نحترموا لوتر ايكيب يعني الايكيب الزوجه لازم نحترموها اي سوبورتي لازم نشجعوا ليكيب تاعنا ان كانت فائده وان كانت خاسره. Ensuite, avoir l'esprit sportif, يكون عندنا الوعي الرياضي et être un citoyen civilisé, نكون مواطن متحضر. Enfin, renforcer نوثقوا ندعموا الملاعب نتاعنا بالامن لا سيكوريتي دي ستاد يعني في الملاعب نامنوا المناطق تاعنا في الملاعب تاعنا يعني بالامن. et interdire لازم نمنعوا toute arme كامل الاسلحه البيضاء او اسلحه اخرى. اذا اعزائي التلاميذ هذا فيما يخص الفقره نتاعنا تاع اليوم اللي كانت او الموضوع نتاعنا تاع اليوم اللي كان حول وضعيات ادماجيه فيما يخص الرابعه المتوسط. دونك انا نتمنى لكم جميع الممتحنين نتمنى لكم التوفيق، نتمنى لكم تاخذوا هذه المواضيع بعين الاعتبار وتراجعوا مراجعه ذكيه. نقول نعاود مراجعه ذكيه ماشي نحفظ كل شيء، لازم نحفظ حاجه ليسونسيال. داكور جو برون دي نوت داكور ماشي ميم انا اذا حطيت لكم هنا وضعيات مش راح تحطوها كيما راهي نو سي فغي الا حطيتوها كيما راهي حتدو 20 sur 20 مي جامغي بيان نتوما تدو تاني فو بروبر يعني بروبر ترافاي تراجعوا بذكاء. في الاخر نتمنى لكم كامل النجاح. بيان سور اذا راكم جدد في هذه لاشين ما تنساوش تابوني في لاشين اكتيفي لا كلاش بور ريسيفوار توت لي فيديو. ميرسي بوكو على الدعم، ميرسي بوكو على لي كومونتير شابين. فوالا نلقاكم على بروشين فيديو. تشاو تشاو.